شو تريد؟ ايه تقريبا 3-0 ان شاء الله. خاب طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم is given from Allah has got me when I arrive. I am just to go around being Allah from wrong. صدق العراقيين حكيهم كله فشار وشتايم؟ يا ابن القوة قال لك. وشفت انجلينا جولي مرت كريستيانو، تحياتي لهم. من يخلص محرم شوف لك نية ولا فخرة الزرع ولا فخرة. احكي على العراق واحكي على القرآن. انت رجال زين، ادري هو بس القرآن مو زين. بال 86 انا هنا بهذا الموقف تمنيت القاع انبلعت وشقتني. مرحبا. مرحبا. ايوه شو اسمه؟ امير. مرحبا امير، انت منين؟ من كرادة. كرادية حرامات. انا بيتنا بالبياع. زيادة على حلب زيادة على حلب زيادة. موطلي موطلي. انا تريدني اقول لك تعال هم، تعال عم علاوي، تعال اثبتك هسه امام، ما افوت اسجد له واثبت الله. كهرباء كهرباء. ابو عبد الله ابو عبد الله. هاي اشتريت كابوي، هذا الموديل اللي بشقق. طيب من باب الشرقي. قعدت الصبح لقيت امي مخيطتك. ليش؟ اولها مشغول. حكيها مثل وين راح. عندي صديقي. طيب. قطع الجقاير، فالدكتور قال له مو كان الجقاير علج. ايه. هسه يريد يقطع العلج ما يقدر. المشكلة بالدكتور مو بالمريض.